رباعية جميلة، رباعية أنيقة، رباعية فنية رائعة. المنتخب المغربي يقدم عرض قوي أمام شقيقه الجزائري. لقاء جميل، لقاء مقنع للعناصر الوطنية. 3-4-0 كيف يديروا بداو يحيروا معنا، حنايا واعرين نفريرو. هي هو مبروك علينا هذه البداية، مازال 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 غادي نربحوا، مازال ماشي غير في الكورة، مازال حب الوطن نعطيوهم أحسن مثال. في الملعب القتال مالي وليت فو، هزو داك التيفو ناري على تيفو فو فو فو. الله الوطن الملك في عين العدو، شكون هادو؟ هادو هما المغاربة، هادي غير لعبة دايز بيها ال message، message لدوك الخونة، المغرب عليكم ما تحتاج. شي 20 فاعل حنايا خارجين فرحانين، هازين الاعلام الطريق حنايا قاطعين، ونولي مال البوليس ولاو معنا ظريفين، حيت فرحانين ليموم ديالنا ناس. شكر كبير العطية، شكر كبير الشمار، شكر كبير يوسف حجي، شكر كبير السعيدي، شكر كبير المنتخب، شكر كبير الكيري، شكر كبير الامن، شكر كبير الجمهور، شكر كبير العطية، شكر كبير الشمار، شكر كبير يوسف حجي، شكر كبير السعيدي، شكر كبير المنتخب، شكر كبير الكيري، شكر كبير الامن، شكر كبير الجمهور. بكل جدارة واستحقاق لعبنا وربحنا، واخا في الجزائر هذاك الحكم وحشنا، عمر شو سود الاطلس بيس، كلشي كيغوت عاش محمد السادس. محمد السادس ملكنا اصحاب ليبيا. 4-0. عاش الملك، عاش الملك. بينا على حب الوطن وحب الملك، ضد اي غدار خويا شكون اداها فيك، بينا باللي 20 قدام الشعب كيغار، كيغار على بلادو من كل غدار حتى الدراري الصغار. الشعب يريد اسقاط الجزائر في الكرة، الجزائر سمحوا لينا هادي ماشي معلولة، يو عقبال ما تسقط من بعد البوليزاريو، عقبال سبتة ومليليا، عقبال ما نتغيرو، عقبال سبتة ومليليا، عقبال ما نتغيرو تسقط البوليزاريو. شكر كبير العطية، شكر كبير الشمار، شكر كبير يوسف حجي، شكر كبير السعيدي، شكر كبير المنتخب، شكر كبير الكيري، شكر كبير الامن، شكر كبير الجمهور، شكر كبير العطية، شكر كبير الشمار، شكر كبير يوسف حجي، شكر كبير السعيدي، شكر كبير المنتخب، شكر كبير الكيري، شكر كبير الامن، شكر كبير الجمهور. عطاونا 4-0 حمار 4-0. لا غير حشومه، انا راني حشمان كاع نوري وجهي انا، والكيلوطه نحاوها لنا، حكمونا من السليب وجبدوه، الكيلوطه قطعوها، حشمت انا راني نخبي روحي، رانا كي هادوك العزبات بزاف حشمو، خبيو وجهكم، كيلوطه نحاوها لنا، ضربوها لنا 4-0. لا لا يا حوجي انا، خبي وجهك يا خبي وجهك، خبي وجهك، خبي وجهك. حال لازم نشجعوا خوتنا المغاربة على هذا الفوز هذا، لان حقيقة كان فوز كانت.